في ايه يا عماد؟ مش في اكل؟ انت بتعمل اكل انت عشان الفطار، انت قاعده لسه بدري. لسه بدري بتفرج، هي تمثيليه واحده بس بتفرج عليها وهقوم اعمل الاكل على طول. تمثيليه واحده؟ ده مفيش مسلسل بالسي في، تمثيليه واحده ايه؟ هي مسلسل واحد ولا انت قاعد اجازه النهارده؟ كل يوم بعمل لك الاكل في ساعه زمن، هي ساعه كده بخلص فيها الاكل. انت عارف انا سريعه في المطبخ، بقف ماشي. اعمل اكلات كتيره في ساعه. ما- اتفرج بس، هو حلقه واحده. حاجه على فكره. ريحه ايه؟ مش عارف، في ريحه كده. لا مفيش ريحه حاجه، ده انا متابعه الاكل. ريحه ايه؟ متابع الاكل. اه. على فكره في ريحه شياط. لا الاكل زي الفل وكل حاجه ده. مفيش ريحه شياط، لا بس انت انت مناخيرك متشمه؟ بس. مش انت عندك برد ولا ايه؟ لا مفيش حاجه خالص. في ريحه مفيش شياط حاجة. بجد. يا عماد ما تخوفنيش. لا مفيش حاجه، ده الاكل كله اتعمل خلاص وطفيت عليه زي الفل. طفيت عليه معاه كده. انت هتاكل ايه النهارده؟ تحب تاكل بروست، فراخ بروست، ولا فتات شاورما، ولا بقى يعني ولا طواجن؟ تاكل ايه؟ عندنا كتير، بص يعني إيه كذا ده؟ كذا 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 حاجه. تاكل ايه النهارده ايه بقى؟ إيه المنات دي انا كلها؟ عازماك النهارده. تاكل ايه؟ عزمان انت مش بتعمل اكل؟ في اكل واقفه تعمل اكل؟ ما هو معلش يا عماد، يعني الاكل اصل ايه، عقبال ما دخلت كده بس كده خدت لي لقطه تلفزيون، طلعت لقيت الاكل يعني ريحته مش حلوه، ريحته مش حلوه. ده التلفزيون يا ماما. ما معلش يا عماد، جل من لا يسهو بقى. تاكل بروست ولا تاكل فتات البروست هو شاورما؟ بتاعي، ولا سايبه ولا عامله اكل ولا ده بتصلي ولا تمثيليه، دي لقطات بلا كده مسلسل بس. ايه تمثيليتي وزفت ايه يا ستي؟ هو رمضان عشان خاطر نتفرج على المسلسلات بدل ما تقري شويه قران تصلي معلش يا تشوف عماد، اللي وراكي؟ النهارده انا عازماك ما تقلقش، انا عازماك. قول لي بس هتاكل عزمان ايه ونيله ايه؟ ده المغرب خلاص بيأذن خلاص. معلش ما يجراش حاجه. بلح، انا بلح هنفطر على البلح سنه، عقبال ما نصلي وكده يكون جابوا لنا من المطعم الاكل. حاجه خلاص يا عمده بقى، خلاص يا خلاص. حبيبي بقى. ماشي، هات اي حاجه اللي انت هتجيبيها خلاص، اللي انت انا موافق على اللي تجيبيه. اوعدك بعد كده خلص الاكل اول وبعدين ابقى اقعد اتفرج على التمثيليه. وانا اوعدك ان شاء الله بكره الدش مش هيبقى شغال ان شاء الله.